هاني صغير، خويا الكبير ديجا مغروم يعني. اللي صغير عنا كلب في الدار، وقت نفكرها كلاب حبيتها مع الاخر. دونك منجمش نعيش من غير كلاب. تعامل معاهم كأن هي بنتي هذه مثلا، بذبح حذايا، نعملوا كل شيء مع بعض هكا ولا ها. تاكل دو فوا بار جور، مرة الصباح ومرة في الليل. توكي كبرت مرة برك، خاطر الكلاب هذوما ديما ياكلوا معناها، ومش باهي كان مش تقعد تاكل برشا تولي سكوات نجم نخلقها. تاكل ربا بركة مرة في الليل. طب عندها فاكسانات باسبورها ديجا هذيا، جيت من روسيا وراقها كل شيء. بيان سير هذيك أهم حاجة، ما شنو باش تعيش معنا في الدار. شفت ديجا معناها ولد خويا صغير توجه لا دو فوا بار سيمين، ميركودي و ديمانج. تنجم معناها اون فوا بار موا، معناها ماني جست تحب هكاك نظافة خاطر تعيش معايا في الدار للآخر، فهمت. توجه مرتين في الجمعة شاك فوا نخرج بها. شنو هذايا سيد يا سيد كيفاه سيد كيفاش شنو معناها سيد وعاقل ولا شنو. قلنا منين راهو كلب راهو كلب هكا سيمبا هي مسماها نوتيلا هذي شوكولا. فما اللي توفى وفما اللي هو أكثريتها متوفى. منعطيش يعني كبدتي هكا ولا